زي ما انتم شايفين يا جماعة الخير، اليوم الفيديو مختلف يا زوزو، صح؟ صح شوبانين، صح عرقانين، لكن كان مشوارنا طويل، ولا كيف يا زوزو؟ صح. رحنا اشترينا انا وياك اليوم، ايش شرينا؟ اغراض للاكل. ايش شرينا؟ قولي لهم ايش شرينا، يلا احكي بسرعة علي صوتك. اكسترا. اكسترا، طبعا انا قديش مش ماكلين الاكسترا هذه اللحمة. جاهزة طبعا إنها وبطاطا. هيا إلها هذه قديش يا زوزو؟ إلها أكثر من سنتين مش ماكلينها، صح؟ صح. فيش لحوم عندنا. لما نزلت الأسعار وصارت الأمور تمام، اصبر يا بابا، صارت الأمور تمام، نطعميك بداية عشان يشوفوا، صارت الأمور تمام، شرينا اليوم اكسترا لحمة لزوزو، هاي أول بوق لمين؟ لم الزوز. قولي ايش رايك بسرعة، يلا بسرعة بسرعة، ايش رايك؟ سواك زوزو بتقول هذا هذه اللحمة إنها سنتين مش شايفينها، 8 شهور مغلق المعبر نهائي، أسعارها أصبحت فلكية، أسعار خيالية. حبة البطاطا هذه كانت أكلة بسيطة عندنا، اليوم صارت أكلة ملوك. وهذه مسك، خدها مسك، يلا يا بابا يلا شطورة. فاليوم الاشي مختلف تماما، واليوم شرينا زوزو جبنة، يعني جبنة وبطاطا ولحمة. هذا غدانا اليوم. ابراهيم نايم، ابراهيم كان معنا بمشوار، تعبنا واحنا في المشوار. وكيف يا زوزو؟ يمكن هيكم ملاحظين يعني الدنيا شوب لدرجة نجيب لك بشكير كبيرة. لا انا بدي اخذ دش بعد الغداء هذا، احنا كنا حميانين تعبانين ومرهقين، يعني البصل هذا ما كنا قادرين نشتريه. لما ها بدت البضاعة تنزل نوعا ما، اصبحت الوقية اليوم عندنا 30 شيكل، اشي بسيط بالنسبة للي قبل كان اشي فلكي. اكل زي هيك كانت تكلف 150 دولار، وممكن توصل 200 دولار يا جماعة الخير. اليوم الاكلة هذه كلفتنا حوالي 150 شيكل، يعني ما يعادل 50 دولار، هذه اكلة 50 دولار. لكن احنا مبسوطين. لا لا لا، احنا مبسوطين، اسمحوا لي بس فيديو، احنا مبسوطين بس، ولكن مسك مغلب بالك، مسك مسك مغلب بالك. جماعة الخير زي ما انتم شايفين، زينب مبسوطة وانا مبسوطة وانا مبسوط وروان مبسوطة ومسك مبسوطة. مسك انا شاب بطلع عليها لان بدها تقلي مع الكروسة الطفولة. فجماعة الخير احنا اليوم مبسوطين كثير، بنحب كل واحد بيتابعنا ويشاهدنا على هذا الفيديو يشير فيديو ويوصل يوصل انه عن مسك انجرحت. امبارح حكينا فيديو امبارح عن مسك كيف قلبت وانجرحت على عينيها وتم اصابتها. الف سلامة يا ماما يا رب. بس صبت عينها، صارت ان شاء الله. ليش؟ صارت زي العين هذه فتحت، صارت منيحة الحمد لله. بس مجروح من هذا خدها. الحر حر كثير يا جماعة الخير والله، لأن درجة الحرارة عالية كثير. وهينا بدنا ندوق أول بوق عشان نقول لكم شو رأينا في اللحمة. أنا طبعا على الكاميرا. بدي أكلتهم من الجوع. الأكل ساخن وزاكي. صحة وعافية. هاي كمان بوق عشان إيش؟ نسلم إيدي طبعا. أكيد. باليمين. أنا بزعل، أنا باليمين عند الأكل. وهي كمان شرايح جبنة. يا عيني يا عيني. هاي كمان شرايح جبنة. ابعد يا زوزو. عشان ايش؟ احنا بنحشي مع بعض، لما ماما تطفي الكاميرا عشان نحشي مع بعض. هذه شرايح جبنة زاكية. جبنة صفرا ما كنا محرومين منها يا جماعة الخير، والله محرومين منها. والله محرومين منها، حسبي الله وانت نعم الوكيل يا رب. بس يا رب يجيبوا لنا زيت زيتون. بنجيب زيت زيتون بس يرخص له شوية، لسه الأسعار يا جماعة، لسه الأسعار فلكية، يعني من فلكي نزل لنص الفلكي، ولكن ما زالت البضائع بدأت تظهر في السوق. احنا قبل ما كانتش تظهر، كان الوضع سيء جدا جدا جدا. زوزو مبسوطة، لحمة لأول مرة بناكل لحمة من 8 شهور. صحة وعافية. ولا علب ولا معلبات ولا أي نوع من أي اللحوم. اليوم كل الناس بيشتروا لحمة زي هاد وزي هاد وجبنة، احنا ما بنشتريش. حسب الله ونعم الوكيل. هيا ماما الحمد لله شرينا. بدنا منكم يا جماعة الخير تفجروا الفيديو هذا بالتعليقات، تفجروه بالتعليقات. بدنا خدها من مسك. بدنا الفيديو هذا تفجروه بالتعليقات. حشينا خبز مسوكة. الحين ما تخلصي، بدنا الفيديو هذا يصعد. يلا 100,000 مشاهدة يا جماعة الخير. فلفل. 100,000 مشاهدة. خلي الفلفل لبابا. 100,000 مشاهدة أم إبراهيم. احكي أم إبراهيم، أم إبراهيم سرحانة في الأكل. احكي أم إبراهيم. مش سرحانة في الأكل. احكي. احكي. إن شاء الله يا رب هيك بنوصل الرقم اللي بدك إياه يا أحمد، وإن شاء الله بزيادة. يعني هو العدد هذا ال 100,000 كمان قليل. مسك البرهم. ونجيب لمسك البرهم إن شاء الله بدعمكم انتم، جيشنا الوحيد، احنا اللي راكنين عليكم، فما راح تخيبونا. وإن شاء الله بعد الفيديو هذا بنشوف على الفيديو نفسه 100,000 مشاهدة، وبنوصل كمان 100,000 مشترك إن شاء الله. هذا الهدف الأول، ومن بعد هيك نوصل للهدف الثاني علشان نطلع معاكم طيارة المساعدات. طبعا ما بترميش في الأماكن هذه، بترمي في الأماكن المفتوحة. ترمي في الاماكن المفتوحة عشان ما بتاذيش حدا. صارت بالاول كانوا لما بيرموا اذت كثير ناس، فبطلوا يعني يرموها في الاماكن هذه، صاروا بيرموها بالاماكن المفتوحة بعيد عن الخيام، بعيد عن الناس احسن، لانه كثير ناس تضررت، كثير ناس توفت من الصناديق هاي نزلت عليهم. كل الصاروخ نزل على دارهم. في كثير كمان ناس انأذت لما راحوا يجروا، حبال المظلة تلزق مثلا برقبتهم، تشنقهم، تخنقهم. في ناس كتير يعني صار معها كوارث منهم. الحمد لله على كل حال. بدنا ناكل أكلة هذه من زمان ما كلناهاش. ايش بدنا نسوي؟ احنا هذا قضاء وقدر، هذا نصيبنا في الدنيا. نستناكم ان شاء الله في الفيديو الثاني اللي حيكون بكره. الفيديو هذا حينزل مع الساعة 10:30، وبكره فيديو جديد ان شاء الله. سلام. نلقاكم على خير.